ألوانها ولا أحلى بتبين على كل طاولة ميزة، وما فينا نمرق من حدا غير لنلاحظها. متبل الشمندر، خلينا نشوف كيف. منبلش شمندر، منقص من الميلتين بهيدا الشكل، نرجع شقفة ألمنيوم منحطها فوقها هيك، رشة صغيرة من الملح، شوي من زيت الزيتون، شوي من الزعتر الأخضر، منسكر، منزيدهم على صينية الفرن وعلى فرن محمى 200 درجة لمدة ساعة. وبهالوقت خلينا نحضر خلطة اللبن كرمال هالمتبل الرائع. كمشة صغيرة من النعناع مع كمشة صغيرة من الجوز، رشة ملح سريعة، منبلش بالمدقة بهيدا الشكل. بهالطريقة هدفنا مش انه نحول هالمزيج لمعجونة، بس انه نضرب شوي هالخلايا تبع النعناع لحتى نوعيها، لحتى تعطينا هالنكهة اللي نحن بدنا اياها. وبالنسبة للجوز كرمال لحتى التكستشر يصير ملمسه احلى بقلب التم. مثل ما هن منزيده بقلب وعاء، بنرجع منزيد كوب من اللبنة بهيدا الشكل، بيرجع نص كوب من الطحينة، وهيدا الطحينة رح يسمكها أو يعطيها هالتكستشر السميك لهالمتبل. من بعدها ملعقة كبيرة من عصير الحامض، ورشة من الحر الخشن، رشة ملح صغيرة، شوي من زيت الزيتون، نخلط. من بعد ساعة شوفوا هالشمندر طلع من الفرن، ننطره ليبرد، بنرجع نفتح، بنشيل العشب عنا وبنقشرها بهيدا الشكل. بنرجع ننقل الشمندر ومنقصه بهالطريقة. كمان بنبلش نقص مكعبات من هالشمندر، مش ضروري كتير يكونوا متساويين، بس مهم يخلطوا مزبوط مع مزيج اللبن. ننقل الشمندر على خلطة اللبن أو اللبنة يلي حضرناها، نخلط. وبس شوفوا كيف بده يبلش يتحول هاللون للون اللي نحن معودين عليه بمتبل الشمندر. شوفوا هالألوان الطبيعية اللي عنا إياها. وهلأ صرنا جاهزين لنحطه بقلب الطبق. بس شوفوا هاللون، وشوفوا قديش هينة هاي الوصفة مثل ما هي على قلب الطبق. آخر ملعقة جوا كمان منظبطها بهالطريقة بس كرمال المنظر. نرجع نزيد شوي من الجوز اللي مقطع بهيدا الشكل، هيك حواليها كلها. كمان يكونوا كرامة، وهيدا رح يعطيها تكستشر روعة لهالمتبل الشمندر. من بعدها شوي من الدل، وهي عشبة قريبة للشمر بس غير طعمة كليا، بنحطها فوقها بهيدا الشكل. وشوفوا هاللون على هالمتبل. أكيد ما بننسى آخر شي زيت الزيتون، بنعبيها بهالطريقة. وهلا تزيين
بهذا الشكل من أجمل ما يكون. بس شوفوا لي هالصحن ما أجمله.